السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل عرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. وعايز أعلن عن إعلانين، الأول وهو إن الانتساب اتفتح في القناة. اللي حابب ينتسب في القناة في قناة ظاهر دلوقتي زرار اسمه انضم أو جوين، ممكن تضغط عليه وفي كذا عضوية. لو حابب تشترك في مميزات خاصة في القناة روح هناك وشوف التفاصيل. في كمان زرار ظهر وهو شكرا او ثانكس، فللي حابب يدعم القناة ماديا هكون شاكر جدا ليه. تاني حاجة، فيديو توقعات باكلاش هيكون يوم الخميس الساعة 7 بتوقيت القاهرة، والمنتسبين هيشوفوا الفيديو قبلها ب 24 ساعة، يعني يوم الأربعاء الساعة 7. فدي من ضمن مميزات المنتسبين في القناة. خلونا نبدأ في العرض الرو على طول، وهو اللي بدأ بلوجان بول داخل بالعربية بتاعته معاه اي شو سبيد ولاعب من كرة القدم الأمريكية، فبيقابلهم ذا جاجمنت داي وبيرحبوا بيهم. لوجان بول بيقول لي دايمن بريست مبروك على اللقب بتاعك، ودايمن بريست بيقول له كويس ان انت رجعت، ويعني بيباركوا لبعض لان الاثنين هيل مع بعض. المهم ده شفنا في الحلبة باكي لينش دخلت واتكلمت وقالت اني انا البطلة الجديدة هنا، وانا حابة اوضح ده للناس لان الفترة الجاية هتبقى بتاعتي، وعايز اعرف مين المصنف الاول على اللقب بتاعي. فقطعتها ليف مورجن، ودخلت ليف مورجن وقالت لها ان انا لولا ان انا غلبت او اصبت ريا ريبلي انت ما كنتيش هتفوزي باللقب بتاعك. فباكي لينش قالت لها ولولا ان انا ضربتك قبل كده ما كنتيش انت وصلت للمرحلة دي، او كنت زمانك انت كمان بطلة. فالمهم ان ليف مورجن قالت ان انا جايه ورا اللقب بتاعك، وده من ضمن خطط او طريق الانتقام بتاعي اللي انا كنت ماشيه فيه. بعد كده دخلت نايا جاكس وقالت لهم ان انتوا الاثنين انا غلبتكم الاسبوع اللي فات، وانا اللي استحق اصلا البطوله دي مش انتوا، وانا داخله النهارده علشان دي اخر ليله ليا في ماندي نايت رو عشان اروح لسماك داون، وعايز الليله دي تكون دمار، فانا عايز اضرب اي حد منكم الليله دي. فليف مورجن وافقت على التحدي وقبلت بمباراه ضد نايا جاكس الليله دي. ونروح لاول جوله للدرافت، واللي اعلنت الجوله الاولى هي ستيفاني ماكمان، وقالت ان عرض الرو اختار امبيريوم وهم جونتر ولودفيك كايزر بس من غير جيوفاني فينش لان انقلبوا عليه الاسبوع اللي فات. فشيء مثير للاهتمام ان اخيرا هنشوف يعني طريق جديد او قصة جديدة في الامبيريوم، وهنشوف هيمشوا ازاي في طريقهم مع جيوفاني فينشي. فكويس ان هم راحوا ليرو، وهنشوف ايه اللي هيحصل معاهم في رو بعد كده. سماك داون اختار جيد كارجيل، ويرو اختار دامج كنترول، وده معناه ان خلاص انتهوا من قصتهم مع بيلي. وسماك داون اختار كيفن اوينز. فنروح بعد كده لامبيريوم اللي دخل على طول جونتر، وداخل معاه لودفيك كايزر علشان جونتر هيلعب مباراة ضد اكزيفير وودز اللي دخل معاه كوفي كينغستون، ولعبوا مباراة كانت كويسة، لكن قدر جونتر ان هو يدمر اكزيفير وودز، ويعني استغل رجليه لحد ما اصابها، وقدر يفوز جونتر بالمباراة علشان يعني يثبت لي اكزيفير وودز ان انت بتتكلم عن كينج اوف ذا رينج، انا اللي هكون كينج اوف ذا رينج، مش زي ما انت بتقول ان انت هتفوز عليه او هتاخده مره تانية. بعد كده نروح للقاء مع جاي اوسو خلف الكواليس، واللي بيقول ان انا حاسس بضغط كبير لان انا اول شخص يتم اختياره في عرض الرو، واول شخص يتم اختياره في الدرافت، فانا حاسس بضغط كبير عليا، ولكن انا هقدر اتغلب على الموضوع ده، وهقدر افوز على دايمن بريست في باكلاش. وشفنا وهو بيكلم ليف مورجن ماشيه وراه، وبعدها بشويه دومينيك ميستيريو مشي وراها. فتلميح بسيط كده على القصه اللي ماشيه بين ليف مورجن ودومينيك ميستيريو، وهيكملوا في القصه دي لحد ما ريا ريبلي ترجع من الاصابه علشان تلوم دومينيك ميستيريو ان انت بتعمل ايه مع ليف، او هي الغريمه بتاعتي وهي اللي اصابتني، فانت ازاي ماشي معاها كده. ونروح لتاني جوله من الدرافت اللي اعلنوها لوجان بول وايشو سبيد، وقالوا ان الرو اختار سي ام بانك،
وسماك داون اختار فريق ذا برايد بتاع بوبي لاشلي، وعرض الرو اختار برون سترومان، وعرض سماك داون اختار تيفاني ستراتن. بعد كده دخل لوجان بول للحلبة واتكلم وقال ان جاي اوسو بيتكلم كتير وبيقول انه هيفوز على دايمن بريست، لكن دايمن بريست هيفوز عليه بسهولة في باكلاش، علشان يدخل له جاي اوسو ويتكلم معاه ويقول له ان انا دايمن بريست هغلبه وهفوز عليه، و انت كل كلامك يعني مجرد كلام مش اكتر، لكن انا اللي بعمل الفعل. فدخل ذا جادجمنت داي من ورا جاي اوسو، ولوجان بول قال له ان انت لوحدك هنا في عرض الرو. فبدا فين بالر وجي دي ماكدونا يضربوا في جاي اوسو، وخد لوجان بول قبضة حديدية كده في ايده وعايز يضرب بيها جاي اوسو، لكن جاي يفوت ويخليه يضرب جي دي ماكدونا، ويحاولوا تاني ويضربوا في جاي اوسو لحد ما يجي الانقاذ من برون سترومان، وعودة برون سترومان لعرض ماندي نايت رو، ويدخل ويساعد جاي اوسو ويجري منه ذا جادجمنت داي ولوجان بول. فكويس جدا ان برون سترومان عاد. معنى ان برون سترومان رجع فيه او اتحط في الدرافت في رو، ده معناه، هل ده معناه ان مثلا وايت 6 فريق وايت 6 او بو دالاس او انكل هاودي او ايا كان من انتوا عايزين تسموه ايه، هل هيكونوا في عرض الرو معاه ولا دي مجرد تكهنات واشاعات؟ ده اللي هنشوفه بعد كده. فشيء حلو للعروض ان برون سترومان رجع. ورحنا خلف الكواليس، تشاد جيبل بيتكلم مع فريق ذا اوسم تروث، وارتروث بيقول له ان انا بيقول لزميز ان انا اتفقت مع تشاد جيبل اتفاق حلو قوي، وان احنا هيتم حطنا في الدرافت علشان نلعب في دوري كرة القدم الأمريكية. فزميز قال له ان دي درافت مش كرة القدم الأمريكية، ده درافت WWE. ويعني لسه ارتروث مش عارف هو ايه اللي بيحصل معاه في الدنيا. بعد كده بعد ما مشيوا جه سامي زين وعمل هالوفا كيك على تشاد جيبل، فده انتقام من سامي زين على اللي تشاد جيبل عمله فيه. فكويس القصة ماشية تمام معاهم ما بينهم. بعد كده شوفنا خلف الكواليس لقاء مع بوكر تي اللي بيقول ان الرو خدت سي ام بانك واستحوذت عليه، وده يعني اختيار جيد لعرض الرو. فجاله درو ماكنتاير وبيقول له ان انت اللي بتقول كده، انت بقى من زمان وانت بتحبش سي ام بانك، انت اتغيرت، مش ده كلامك، وازاي يختاروا سي ام بانك قبلي في الدرافت؟ فانتوا كلكم نسيتوا ومتآمرين مع سي ام بانك ولا ايه؟ ونروح لمباراة على لقب القارات بين البطل سامي زين ضد برونسون ريد، ويلعبوا مباراة كويسة. في الآخر عمل سامي زين هالوفا كيك على برونسون ريد وجه يثبت وكان خلاص هيفوز، لكن جاله تشاد جيبل من وراه وشد وضربه، فضرب سامي زين وعمل برونسون ريد تسونامي على سامي زين علشان تشاد جيبل يفرح ويمسك اللقب بتاع سامي، فيجيله برونسون ريد ويضربه هو كمان، وبرونسون ريد يرفع لقب القارات. ونروح للجولة الثالثة من الدرافت واللي أعلنوها رون سيمنز وجي بي ال، وأعلنوا إن رو اختار LWO وسماك داون اختار ليجندز الفانتازما. وأخيرا تم فصل الفريقين عن بعض علشان تنتهي قصتهم، والرو اختار درو ماكنتاير، وده طبيعي لان عشان يكمل قصته مع سي ام بانك، وسماك داون اختاروا شينسكي ناكامورا. فدخل درو ماكنتاير وقال لهم انتوا مستنيني يعني ما لقيتوش ان انتوا تختاروني الا في الجوله الثالثه، ليه اخترتوا سي ام بانك قبلي؟ فجاه سي ام بانك اشترت موسيقته وما دخلش، فبيبص فوق عند الجماهير لقى سي ام بانك وقاعد وسط الجماهير، فدرو ماكنتاير يتضايق ويخرج علشان عايز يروح له في وسط الجماهير. ونروح بعد كده خلف الكواليس لألفا أكاديمي واقفين وبيجهزوا، فيجي لهم تشاد جيبل ويقول لماكسين دوبري انت فرحان على ايه ان انت اقصيت 2 في مباراه الباتل رويال الاسبوع اللي فات؟ انت المفروض تيجي بالبطوله والمفروض تكسبي البطوله كلها، فاللي انت عملتيه ده مجرد عار وانت ما عملتيش حاجه كبيره، وانت يا اوتس وتوزاوا انتوا برضو عمالين بتخسروا، عايزكم تكسبوا بطوله الليله دي، عايزكم كلكم ترجعوا لي ببطوله. بعد كده ايفي نايل تجي لها لماكسين دوبري وتقول لها تعالي علشان مباراتك، فتحمسها يعني. بعد كده نروح لي خلف الكواليس تاني لقاء مع برون بريكر اللي بيقول ان انا
هغير عرض الرو تماما بوجودي فيه. فجاله شيمس ويقول له ان انا متابعك وحابب ان انا اقول لك يعني ان انا معجب كبير بيك. فعدى من وراهم درو ماكنتاير وهو متضايق، فاكيد بيدور على سي ام بانك. بعد كده نروح لمباراه بين كانديس لوري واللي دخلت معاها اندي هارتويل ضد ماكسين دوبري واللي دخلت معاها ايفي نايل، ولعبوا مباراه كويسه. شفنا اثناء المباراه ان اندي هارتويل ضربت ايفي نايل علشان تشتت ماكسين دوبري، وتقدر كانديس لوري ان هي تفوز على ماكسين دوبري في المباراه. بعد كده نروح لخلف الكواليس لقاء مع LWO، وبيتكلموا عن ان كارليتو انضم معاهم في عرض الرو كأنه مع الفريق، لكن هم بعد اللي عملوا الاسبوع اللي فات مش حابين ان هم يعني يتواصلوا معاه. فجالهم دومينيك ميستيريو و بيتريق عليهم وبيقول لهم ان انتوا يعني هتخسروا هنا، وبيرحب بيهم في عرض الرو. فريم ميستيريو قال له انت بمناسبه الدرافت، انت دومينيك انت لسه ليه ما اتحطتش في الدرافت لغايه دلوقتي؟ وايه اللي انت حاطه على شفتك ده؟ يعني بيتريق على شكل شنبه، وقالوا ان انت فاقد والدتك يعني ولا حاجه، مش فاهم. فالمهم اني سابهم دومينيك ميستيريو ومشي. بعد كده درو ماكنتاير بيدور على سي ام بانك، فعلشان يدخل في الاوضه اللي هو كان قاعد فيها، فيسمع موسيقى سي ام بانك تشتغل، ويدخل سي ام بانك للحلبه ويتكلم سي ام بانك ويقول لي درو ماكنتاير اني انا اتحطيت في درافت قبلك، وده معناه حاجه واحده، اني انجح منك وانا الافضل في العالم، ومش مجرد كلام، ده البيزنس هو اللي بيقول كده، وعشان كده هم اختاروني قبلك. وانت بتقول ان انا اصبتك في دراعك، فازاي انا اصبتك وانت كنت في البيت؟ ويعني انت كنت بتدعي ان انا اتصاب، فليه ان انا لو انا اصبتك يبقى دي حاجه وحشه في حقي؟ ولما انا اخف هخلي حياتك جحيم. فكان برومو كويس من سي ام بانك، ودرو ماكنتاير واقف وسط الجماهير بيتفرج وهو متضايق. بعد كده نروح لرابع جوله من الدرافت، واللي اعلنوها تيدي لونج واليندرا بليز، واعلنوا ان رو اختار ذا جاجمنت داي، وسماك داون اختاروا نايومي، والرو اختاروا من NXT إليا دراجانوف، وسماك داون اختار تشيلسي جرين وبايبر نيفن. وجابوا احتفال NXT بصعود إليا دراجانوف لعرض الرو، وهو كان قبل كده ظهر في عرض اصلا قبل كده في تقريبا عرض الرو، كان لسه هو معاه بطولة NXT، فإضافة قوية لعرض الرو، وأكيد موهبة كبيرة زي إليا دراجانوف. بعد كده نروح لمباراة بين ليف مورجان ضد نايا جاكس، وأثناء مباراتهم بتتلعب وشفنا إن تيفاني ستراتن قاعدة في الجماهير بتتفرج على المباراة علشان تجي لها نايومي ويبدأوا ضرب الاثنين في بعض، فتستغل ليف مورجان اللي بيحصل ده وتقدر تفوز على نايا جاكس. بعد كده نروح لخلف الكواليس لقاء مع بوكر تي، وبيقول رأيه في اللي حصل من الدرافت لحد دلوقتي، فبيقول ان اضافة قوية لعرض الرو لإليا دراجانوف، وعدى من جنبهم آدم بيرس، فبيقول ان انا الدرافت لغايه دلوقتي كويس، وانا فرحان او كنت زعلان على اختيارات انا ما اخترتهاش، لكن في اختيار انا ما اخترتوش فرحت عليه جدا، وهو تشيلسي جرين وبايبر نيفن، ان هم سماك داون اختاروهم علشان يروحوا سماك داون، فكويس جدا ان هم مشي، وانا سعيد ان هم مش هيكونوا معايا، فببارك لي نيك ألدس الاثنين دول. بعد كده نروح لخامس جولة من الدرافت، واللي أعلنوهم أو أعلنوا الجولة دي ذا دادلي بويز، واللي دخلوا معاهم الترابيزة لأن الجماهير طلبتهم بترابيزة الأسبوع اللي فات. فأعلنوا إن الرو اختار فريق ذا نيو داي، وسماك داون اختاروا فريق بريتي ديدلي، ورو اختاروا من NXT لايرا فالكيريا، وسماك داون اختاروا كانديس لوري واندي هارتويل. فاختيارات كويسة، والرو لغاية دلوقتي مستثمر من NXT
اكتر من سماك داون، وده يعني طبيعي لان عرض الرو كبير 3 ساعات اما سماك داون ساعتين، فالرو يقدر يستحمل نجوم جديده من NXT. بعد كده نروح لمباراه على القاب التاج تيم بين الابطال ذا اوسم تروث ضد الفا اكاديمي، وفي الاخر يلعبوا مباراه كويسه ويفوز ذا اوسم تروث علشان اوتس وتوزاوا يفشلوا تاني وما يقدروش يفوزوا، وهنشوف تشاد جيبل هيعمل فيهم ايه بعد كده. بعد كده نروح خلف الكواليس لذا جاجمنت داي. داميان بريست بيقول لهم الجوله الرابعه في الدرافت، يعني احنا ما يتمش اختيارنا الا في الجوله الرابعه، فليه الكلام ده؟ علشان انتوا بتروحوا تضربوا وتساعدوني ضد جاي اوسو، وانا اصلا ما طلبتش كده وانا مش محتاج مساعدتكم. ده الكلام ده اللي بيقوله دايمن بريست، بيقول لهم ان انا مش محتاج مساعدتكم ضد جاي اوسو، فمش محتاجين ان انتوا تروحوا كل شويه من وراه وتحاولوا تضربوه، انا كده هقدر افوز عليه في باكلاش. بعد كده خلف الكواليس برضو شفنا ليف مورجان ماشيه بتقابلها باكي لينش وتقول لها مبروك على الفوز الليله دي ضد نايا جاكس، فتسيبها وتمشي ليف مورجان، ويجي دامج كنترول لباكي لينش ويرحبوا بيها ويقولوا لنا ان احنا مبسوطين ان احنا الاثنين موجودين في عرض الرو. بعد كده نروح لسادس جوله من الدرافت والجوله الاخيره واللي اعلنوها ادم بيرس ونيك ألدس. عرض الرو اختار ذا فاينل تيستمنت، وسماك داون اختاروا DIY، اما عرض الرو اختار برونسون ريد، وسماك داون اختاروا من NXT بلاير دافنبورت. فاخيرا اختيار لسماك داون من NXT في عرض الليله. بعد كده نروح للمين ايفنت ومباراه تاج تيم سداسيه بين جاي اوسو وريكاشي واندرادي ضد فريق ذا جاجمنت داي، ويلعبوا مباراه كويسه. قدر فريق جاي اوسو ان هو يفوز في الاخر ويقف داميان بريست وجاي اوسو في النهايه، وداميان بريست بيرفع لقبه قدام جاي اوسو علشان مباراتهم اللي هتكون في باكلاش. وانتهى عرض ماندي نايت رو الجو هوم على كده. فكان عرض كويس عجبني، الدرافت كان كويس. ويا جماعه مش شرط، الناس كانت بتتضايق او متضايقه من الدرافت السماك داون اللي حصل في سماك داون. مش شرط ان الدرافت، معنى الدرافت يعني كل السوبر ستارز او المصارعين يغيروا البراند بتاعهم، من مثلا فرو يروحوا سماك داون ولا سماك داون يروح رو. مش شرط ان ده يحصل عشان يبقى ده درافت ناجح. الفكره ان انت بتبص للمستقبل، انت محتاج السوبر ستارز دول في ايه وهيتعاونوا مع مين في البراند ده. دي الفكره بتاع ان الدرافت يكون ناجح ولا لا. وفكره ان تم ترقيه ناس جديده من NXT ولا لا. فهي الفكره مش ان انت تبدل النجوم، يعني انت لو عايز تبدل النجوم يبقى انت كده يعني حاسس مثلا بالملل من مشاهده او كده، فلو حاسس بالملل من مشاهده عرض فما تشاهدوش يعني. لكن انا شايف ان الدرافت اللي دي كان كويس، و NXT يعني طلع منهم 3 تقريبا لرو، 1 سماك داون، فيعني بدأ NXT ان هو يخش في الموضوع. وعندنا عودتين الليله دي ممكن تعتبروهم 3، يعني لوجان بول رجع وده لو تعتبروها عوده يعني، بس الناس كده مش فارقه لانهم اعلنوها. لكن في عودتين وهم برون سترومان وسي ام بانك، ما حدش كان متوقع ان هم يرجعوا الليله دي، فكان عرض كويس عجبني العرض. فتقييم العرض ماندي نايت رو هو 7 من 10. قولوا لي انتوا ارائكم في العرض في التعليقات ورايكم في الدرافت. وما تنسوش اللي حابب يشترك في القناه او ينتسب في القناه في زرار تحت اسمه انضم او جوين، واللي حابب يدعم القناه ماديا في برضو كمان زرار اسمه شكرا او ثانك او ثانكس، فدي لدعم القناه ماديا. اما بالنسبه لي الخميس الجاي الساعه 7 بتوقيت القاهره هيكون في فيديو توقعات عرض باكلاش، فانتظروا الفيديو ده. وبس ده كان كل اللي عندي في الفيديو النهارده. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.